بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من انفينيتي اونلاين. هنكمل النهارده في سلسله الشروحات دي بعض الشروحات البسيطه كده حوالين البوت، وهندي برضو شويه معلومات قيمه. فده فيديو من سلسله فيديوهات الشات بوت سيستم البوت كارت. كنا اتكلمنا في الفيديو اللي فات على الوان تايم نوتيفيكيشن والاو تي ان بوست باك مانجر. للأسف أنا قدمت طلب على الفيسبوك واترفض، وكان السبب إنه سياسات الفيسبوك اتغيرت. أنا حبيت بس أضيف لكم المعلومة دي لأن أنت مش هتشتغل بالوان تايم نوتيفيكيشن، فأنت ممكن مثلا تعوض عنها بالسيكونس مسج. السيكونس مسج لو هتشتغل بيها، دي السيكونس اللي أنا كريتها، تمام، هتتبعت للعميل في خلال مثلا، خلينا نعمل edit. تمام، السيكونس مسج انا رابطها هنا على الستور، هتروح للعميل في خلال 24 ساعة. بعد 23 ساعة بالظبط لو العميل خد الاكشن ده معايا ودخل على المتجر وما اكدش رقم تليفونه او اي حاجة، يعني هيبعت له الرسالة دي، هيقول له اهلا بحضرتك، لو حضرتك ليك طلب على المتجر او محتاج تكمل طلبك او حاجة او محتاج تتواصل معانا، هيروح له التلاتة بوتونز دول زي ما احنا شايفين. تمام كده، يا اما هيشترك في العروض يا اما هيترك رسالة لفريق العمل او غيره. فده كانت معلومة كده على الماشي. تمام. نرجع للشات بوت سيستم. هنا اخر حاجة بيظهر لي عدد المشتركين، وطبعا المشتركين الموجودين على الصفحة. هنتكلم النهاردة على يعني بعض المعلومات اللي احنا فوتناها. انا مثلا كمشترك في الصفحة اهوت، فده البيانات بتاعتي وانا راحت لي سيكونس مسج. تمام. بالنسبة للفلو بتاعي او الداتا اللي انا مسجلها، موجودة الداتا مكتوبة هنا. الكاستم فيلد اللي اتطلبت مني واتسجلت على دي كل معلومات اليوزر اللي موجودة على الصفحة، سواء تليفونه او ايميله او عنوانه او غيره. الكاستم داتا بتاعته لو استخدم الفورم بيلدر اللي احنا عملناه قبل كده في الفيديوهات اللي فاتت، لو هو له طلب ولا حاجة وكاتب طلب في نموذج الطلبات اللي احنا اتكلمنا عنه في الفيديوهات اللي قبل كده، هنلاقي معلوماته هنا. لو هو اشترى وفي اي اوردر معلق او غيره، هيظهر لي كل تفاصيل العميل بتظهر في الخانة دي. وكمان في معلومة بيظهر لي النوع بتاع العميل ده ايه، وايميله وتليفونه، يعني بيظهر لي معلومات التواصل معاه او الكويك انفو بتاعته. طيب انا محتاج مثلا اعمل داونلود للسبسكرايبرز دول، بعلم عليهم كده وبعمل داونلود للسبسكرايبرز دول. تمام. ممكن احولهم كلهم على احول اللي موجودين في قالب المحادثة عندي. لو انا عملت سكان كده فهو جاب لي كل الناس اللي موجودة، فانا هعلم على الكل واقول له والله اعمل لي ميجريت الكونفرزيشن از سبسكرايبرز، يعني حول الناس اللي موجودين في صندوق المحادثة عندي على الصفحة، حولهم لمشتركين، واقول له اوكي. فبيقول لي دلوقتي ميجريشن سكسسفولي. تمام. فدلوقتي هو عمل ادراج لكل الناس اللي اتكلمت على الانبوكس على الصفحة، حولهم لمشتركين. ده هيظهر معاك بعد كده. تمام. خلونا نتكلم عن الكومنت جروس تولز. في حاجة اسمها الكامبينز. الكامبينز دي لو انا عايز افعل رد على اي بوست معين، بضغط على الترس ده زي ما اتكلمنا قبل كده. تمام. خلونا برضو الانيبل فول بيج ريبلاي، بتضغط هنا وتفعل رد تلقائي على الصفحة كلها. وهنا بنتكلم عن الانيبل لايك اند اوتو شير. ممكن لو عندك كل ده اتكلمنا عنه، احنا بس بنراجع في الفيديو ده على بعض المعلومات اللي اتكلمنا عنها. في ايه تاني؟ في السوشيال بوستنج، ممكن تطلع لايف ستريم، ودي موجودة ودي موجودة في البقاء اللي هي ب20 دولار. بتتيح لك انك تعمل او تطلع لايف ستريم بفيديو معين على الصفحة بتاعتك بدون ما تكون لايف. كل الفكرة ببساطة ان انت بتدخل تعمل كريت كامبين، وبتدي الكامبين مثلا نيم هنسميها تيست. تمام. وبنكتب الكونتنت بتاعها تيست. تمام. وانا دلوقتي محتاج ان انا اطلع لايف، فبرفع الفيديو اللي انا عايز اطلع بيه لايف هنا، وليكن خلونا كده. وليكن انا عايز اطلع بالفيديو ده.
تمام. هنا هختار ان انا هطلع لايف دلوقتي. تمام. طبعا لازم تكون مفعل الصفحة او عامل بوت كونكشن للصفحة. بالنسبة بقى هنتكلم هنا هتطلع لايف على طول وكريت كامبين وتطلع لايف. لو عايز تفعل تعليق تلقائي يعني على اللايف ده، ممكن تكتب الكومنت هنا وده هيتعلق تلقائيا على العميل او هيترد عليه بكومنت تلقائي. لو مش عايز ممكن تعمل ديزابل. بالنسبة للكروس بوستنج انت لازم تاخد تصريح من الكروس بوستنج. بمعنى ايه الكروس بوستنج؟ انك بتطلع لايف على صفحة معينة والصفحة التانية بيطلع عليها نفس الفيديو لايف من صفحتك. تمام. فخلونا كده مثلا بالنسبة للكروس بوستنج انت مضطر ان انت تدخل على الاعدادات وتدور على حاجة اسمها كروس بوستنج. تمام. يا جماعة بندخل على الاعدادات بتاعت الصفحة ومنها بعد كده بندخل على الفيديوز. تمام. وبنلاقي هنا حاجة اسمها add page to cross post. cross posting ده معناه انك بتضيف اسم الصفحة هنا او ال URL بتاع الصفحة. تمام. وبتحدد الاعدادات دي، بتفعل الكروس بوست بحيث انك لو بتدير اكتر من صفحة بالتالي انت بتدخل على الاعدادات، بتدخل من الصفحة هنا على الاعدادات ومن الاعدادات على الفيديوز ومن الفيديوز بتنزل تحت تفعل الكروس بوست وبتضيف هنا اسم الصفحة. وليكن مثلا انا هضيف الصفحة دي Infinity Online. محتاجين اليوزر نيم infinity.ecs. تمام كده. هو بيقول لي دلوقتي بالنسبة للفيديوهات اللايف انت اختار اوبشن هتسمح لانفينيتي اونلاين ان هم يكروس بوست لايف فيديو تو يور بيج وزاوت فurther ابروفال. يعني هتسمح لانفينيتي اونلاين ان هم يبثوا فيديوهات على صفحتك بدون الموافقة منك، ولا ريكوست انفينيتي تو كروس بوستنج. عموما انت بتختار اللي يناسبك وبتأكد في الصفحة دي وبتأكد برضو في الصفحة التانية. بتخش برضو على الاعدادات في الصفحة التانية اللي انت عايز تعمل عليها كروس بوست وبتدخل على الكروس بوستنج وبتوافق. عموما allow infinity to cross post their live video to your page without further approval. خليها require. تمام. وهتعمل موافقة. يا جماعة انا هنا ضفت اسماء الصفحات واديت البرميجن بتاعي. تمام. انا كده الصفحة دي انفينيتي اونلاين هتشير الكروس بوست بتاعها او هتعمل لايف ستريم. البوست ده اللي انا هعمله لايف دلوقتي هيكون لايف على بودكارت وعلى بودكارت دوت ستور. خلونا كده ندخل على الكروس بوست وهقول له انشر الفيديو ده على صفحة انفينيتي. تمام. واعمل كروس بوست وانشره على الصفحة دي وعلى الصفحة دي. انا كده هطلع لايف على 3 صفحات فيو واحد بدون ما اكون لايف. وهقول له كريت كامبين. طبعا هو هياخد وقت شوية على ما يعمل بروسيس للكامبين دي ويبدأ ينشر الفيديو على ال3 صفحات. بس هو حرفيا احنا هنشوف دلوقتي ان الفيديو اترفع وشغال لايف على انفينيتي اونلاين وشغال لايف على بودكارت وشغال لايف على بودكارت دوت ستور على ال3 صفحات في نفس الوقت. الصفحات دي هتكون لايف زي ما احنا شايفين كده. اللايف كامبين سكسسفولي. تمام. خلينا نشوف نقول له visit post. احنا كده يا جماعة ده ريكوردد لايف. احنا كده لايف اصلا على الفيسبوك زي ما احنا شايفين. طيب خلونا نشوف الصفحات التانية هل هي عليها لايف دلوقتي ولا لأ. ندخل على بودكارت زي ما احنا شايفين برضو الصفحة دي عليها بودكارت اهو. الاكونت عليها عاملة شير لللايف ستريم اللي موجود على انفينيتي اونلاين وهي لايف حاليا. خلونا نشوف الصفحة التالتة.
الصفحة التالتة برضو بودكاست دوت ستور لايف، وعاملة شير للفيديو اللي معمول على انفينيتي اونلاين لايف، فهم لايف حاليا. يعني الثلاث صفحات لايف في نفس الوقت بفيديو واحد. خلونا كده ندخل على الصفحة عشان نشوف. هتلاقي الفيديو برضو منشور هنا اهوت published by بودكارت، والفيديو ده was live. خلونا نتأكد كمان من الصفحة التانية بودكارت. هنغير، هيقول لي برضو ان بودكارت was live. خلونا ندخل على انفينيتي اونلاين، هيقول لك برضو ان انفينيتي اونلاين was live. يعني عملت لايف ستريم بفيديو واحد على 3 صفحات. تمام كده. دي ميزة ان شاء الله موجودة على السيرفر في الباقة اللي هي اللي فيها فيسبوك وانستجرام واي كوميرس. تمام. نكمل في حاجة احنا ما قلناهاش تاني. في توضيح بس هنا بالنسبة للكريت كامبينز، بالنسبة لللايف ستريم. يعني انت ممكن تحدد وقت معين وان انت تعمل سكيدجول للفيديو ويشتغل معاك برضو ويطلع لايف. اما لو انت بتكريت ايفنت معين فانت بتقول له ليتر، وانا محتاج ان انا اكريت ايفنت معين بحيث ان الناس يضغطوا على الايفنت واشتركوا معايا، واول ما اطلع لايف كل الناس تتابع. الفكرة ان ده الخاصية دي الفيسبوك وقفها او فيها مشكلة مع الفيسبوك. ف يعني بعد البحث تقريبا يعني انا عرفت ان في مشكلة. انا جربتها اكتر من مرة ومش مظبوطة، مش شغالة. عموما دي كانت فكرة اللايف ستريم. تمام. نرجع تاني. الكول تو اكشن بوست والكاروزل فيديو بوست عادي، الموضوع بسيط. انت بتكريت الفيديو او السلايد شو اللي انت عايزه، بترفع الصور، بتدي كل صورة اللينك بتاعها، وبعد كده بتكريت الكامبين بتاعك وبتجدولها، سواء انت عايز تخليها تتنشر في وقت معين او تبقى تنشرها مباشرة. كاروزل يعني صور متعددة، فيديو او سلايد شو. انت كده بتختار الصفحة من هنا مثلا، وبعد كده بتدي الكامبين نيم بتاعتك وبتحط الرسالة او النص اللي انت عايزه، وانت محتاج الديوريشن قد ايه ما بين كل صورة وصورة مثلا لو انت هتشتغل بكاروزل. ولو انت عايز تضيف اكتر من صور هتضيف اكتر من صورة، وبعد كده بتكريت الكامبين بتاعتك. تمام. ممكن نتكلم عن ايه تاني. اتكلمنا عن السبسكرايبر، اتكلمنا عن اللايف ستريم، اتكلمنا تقريبا عن كل حاجة. يعني اعتقد ان احنا كده غطينا كل حاجة. باقي بس اللي احنا ما شرحناش فكرة انك تكريت بوست باك مثلا، او تكريت ماسنجر انجيجمنت بالنسبة للويب سايت. انا ان شاء الله يعني هعمل فيديوهات تانية للفكرة دي، وان شاء الله هحطها في سلسلة الفيديوهات دي. اتمنى كده نكون غطينا كل حاجة. خلونا برضو نرجع تاني هنا للانستجرام. احنا كل اللي احنا عملناه على الفيسبوك تقدر تعمله حرفيا على الانستجرام. هي نفس القوائم بنفس الشرح بكل حاجة، مفيش اي اختلاف تماما. يعني اللي انت طبقته على الفيس تقدر تطبقه على الانستجرام. وطبعا انا دلوقتي هبدأ اهوت اشتغل على الانستجرام. تمام. عايز تشغل ايس بريكر على الانستجرام برضو تقدر تشغلها، نفس فكرة الفيسبوك. بس انا طبعا عشان لسه ما برمجتش حاجة ولا عملت بوست باك ولا عملت اي حاجة بالنسبة للصفحة اللي انا شغال عليها دي اللي شرحنا عليها في الفيديوهات اللي فاتت. فانا هبدأ اكريت كل حاجة من اول وجديد وابرمج كل حاجة زي ما قلنا في فيسبوك بالظبط. مفيش اي اختلاف هنا، بس هو الفكرة كلها في حاجة واحدة، ان انت وانت بتكريت الفلو بيلدر على الانستجرام يفضل ان انت تحط رد واحد وما يكونش الرد، يعني الرد لا يتعدى 640 حرف. 640 حرف هنا، انت ما تكتبش اكتر من كده. ولو عملت بوتونز، يعني مثلا عملنا نيكست وعملنا تكست تانية، الانستجرام مش هيقدر يبعت رسالتين. انت ممكن تبعت
تعمل البوت فلو بتاعك وتسميه وتديه اسم وتكتب التكست بتاعك بشرط ان هو ما يعديش 640 حرف. وبعد كده تقدر تستخدم الكويك ريبلايز. الكويك ريبلايز مدعومة من خلال الانستجرام بنفس الفكرة برضو. هتكريت نيو بوست باك وتديله اسم وتقول له مثلا خلينا ده اوكي، وبعد كده هندخل تاني في النيو بوست باك هديله اسم. ولو عايز اربط معاه سيكونس زي ما شرحنا برضو قبل كده، يعني زي ما شرحنا في الفيديوهات اللي فاتت، هتقدر عادي انك بعد كده مثلا بعد ده ممكن تكريت تكست تانية، وممكن بعدها تربط تاني كويك ريبلاي تاني وهكذا. تمام. خلونا نرجع تاني، احنا كده بنغطي كل حاجة. خلونا نرجع تاني برضو على البوت فلو. معلومة، وانت بتكريت بوت فلو، لو انت عايز تكريت تبعت مثلا للعميل وليكن تكست، انت بتكريت سيناريو الرد هنا. انت عايز تبعت للعميل تكست، وبعد التكست تكست تانية، مفيش مشكلة. تمام. وممكن برضو لو انت عايز تبعت للعميل اكتر من رد في نفس الوقت، يعني يراعى ان انت وانت بتكريت بوتونز عشان العميل يضغط عليها مفيش اكتر من 3 بوتونز تعملهم، هما 3 بوتونز بس. لكن بالنسبة للكويك ريبلاي فانت ممكن تكريت 10 كويك ريبلاي، يعني كل كويك ريبلاي من دول وهتقول له نيو بوست باك. تمام. ممكن نجيب نيو بوست باك ونكمل في النيو بوست باك، نعمل ريبلاي وندي النيو بوست باك اسم برضو، وبعد كده نعمل تاني تكست تانية بسيناريو تاني. نفس الفكرة دي انا ممكن اعملها في اكتر من 10 كويك ريبلاي. بس الفكرة الوحيدة في حاجة واحدة، يعني انا بصوا انا ممكن اكريت 10 كويك ريبلاي هيظهروا للعميل. الفكرة ان العرض مع العميل مثلا لو العميل بيشوف من تليفون، العميل لازم يفتح الرسالة في الوقت ده حرفيا، يعني لازم يوصل له الرسالة في الوقت والعميل يتفاعل معاها حرفيا في نفس الوقت. لانه لو ما تفاعلش معاها الكويك ريبلايز دي بتختفي. فالكويك ريبلايز دي انت تستخدمها لو ضامن تماما ان العميل هيفتح الرسالة وقت ما توصله الرسالة، لأن في عميل ممكن يوصله الرد بتاع رسالتك بس ما يتجاوبش معاه. فأنا عشان كده برشح استخدام البوتونز لسبب واحد، البوتونز هتبقى موجودة معاه جوه الماسنجر في أي وقت وهو فتح الرسالة هيلاقي البوتونز، هيضغط عليها فهيتوجه للأكشن اللي أنت برمجته هنا على البوت. لكن بالنسبة للكويك ريبلاي هيوصل له التكست فقط لا غير، والكويك ريبلايز دي كلها هتختفي، مش هتكون موجودة. تمام. الكويك ريبلايز دي انت ممكن تستخدمها مثلا في الجيت ستارتد، وليكن في التمبلت بتاع جيت ستارتد تبدا تبني الجيت ستارتد بتاعك وتبدا تستخدم معاه كويك ريبلاي، بحيث ان العميل اول ما يتحول تاني للجيت ستارتد يرجع تاني لاول محادثه يبقى معاه الاوبشنات بتاعت الكويك ريبلاي شغاله. تمام كده. وتقدر بقى تكريت عدد لا نهائي وتكريت سيناريو معين هنا للرسائل بتاعتك. تمام. ده توضيح. خلونا كده نعمل ايه تاني. الاكشن بوتون، انت ممكن تستخدم الاكشن بوتون. كليك يمين هنا بيجيب لك كل الحاجات اللي موجوده برضو في الجنب هنا. الاكشن بوتون خلونا ممكن تحدد اكشن بوتون على حسب بقى انت عايز تشغله ايه وتستخدمه برمج عادي وتبني برضو عليه تاني سيناريو تاني للرد. تمام. الوان تايم نوتيفيكيشن قلنا يعني اترفضت معايا من الفيسبوك فمش هقدر اشرح عليها، فخلونا برضو نعمل ديليت لده. وخلونا نشرح تاني على البوت فلو. لو انت عايز توجه العميل للاي كوميرس على طول بتوصل الريبلاي كده بالاي كوميرس، وبعد كده بتختار الستور اللي انت عايز توجه العميل ليه. وبعد كده لو عايز تعمل نظام كاروزيل ايمج، يعني صور متحركة، صورة جنب صورة جنب صورة وهكذا، بتقدر تختار اسماء المنتجات هنا بحد اقصى 5-6 منتجات. تمام. فبتظهر العميل بشكل شيك. بالنسبة لي لو انت عايز تعمل كاروزيل برضو نفس الفكرة، تقدر تحط 10 صور اقصى حد، ده ما بيدعمش اكتر من 10 صور بالنسبة للكاروزيل. ودي برضو الكاروزيل فكرة تانية انك ممكن تستخدم الكاروزيل بعد التكست. تمام. ممكن تستخدم الكاروزيل بعد التكست بحيث ان العميل لو انت عايز العميل يتفاعل مثلا، هبعت له كاروزل كده بعد التكست اللي انا عملتها. تمام. والكاروزل دي هتبقى موجودة بعد الرد. اقدر اكريت برضو 10 كاروزل، 10 ايتمز، كل حاجة اقدر اكريت معاها 10 بوتونز. دي فكرة تانية،
يعني فكرة بديلة. لو انت بتشتغل على رسائل او على عملاء وعايز العملاء يتفاعلوا وعايز تبني بوت كبير، ممكن تستخدم الكاروزل وتبني لحد 10 بوتونز، 10 بوتونز في الكاروزل. يعني هتكريت هنا وتكريت هنا وتكريت هنا برضو، تمام، وتكريت لحد 10 كاروزل. بس الكاروزل هتحتاج كل حاجة ترفع لها مثلا صورة او ايمج ديستنيشن لينك، يعني هتودي العميل على لينك معين، على حاجة معينة عشان ياخد اكشن معاك. وطبعا هنا بتكتب العنوان بتاعها والسبتايتل بتاعها عشان تظهر برضو على الصورة للعميل في الرد. تمام. في ايه تاني؟ الكويك ريبلاي ممكن برضو تشتغل بيها زي ما اتكلمنا عنها من شوية. تمام. الكارد ده لو انت عايز تبعت اكشن معين، يعني صورة مثلا معينة بلينك معين للعميل ومعاها بوتون واحد بس، ده برضو ممكن تستخدمه. بترفع هنا الصورة وبترفع هنا اللينك بتاع الصورة وبتكتب الترجمة بتاعتها وبتحدد الوقت مثلا ثانيتين. تمام. ومجرد ما بترفع الصورة بيظهر لك اللينك بتاعها على السيرفر هنا، هي اترفعت فين بالظبط، وبتحط الديستنيشن لينك اللي انت توجه العميل عليها، وبعد كده بتكتب الترجمة والعنوان بتاع الاكشن بتاع الصورة دي. تمام. وبعد كده بتكتب البوتون وتوجه العميل على حسب ما انت عايز. الفيسبوك ميديا انت ممكن ترفع مثلا اليو ار ال بتاعت الفيسبوك ميديا اللي انت عايز تحطها، وليكن صورة او فيديو، ممكن تحط اللينك بتاعها هنا. وعشان تجيب ميديا مثلا من الفيسبوك من الصفحة، وليكن هتدخل على الصفحة هتجيب لينك الصورة، هتفتح الصورة اللي انت محتاجها، وليكن الصورة دي مثلا انت محتاجها، فهتاخد اللينك بتاعها اللي فوق ده، هتفتح الصورة بشكل الشاشة كده كبيرة، وتاخد اللينك اللي فوق ده وتحط اللينك ده فين؟ تحط اللينك ده في الفيسبوك ميديا يو ار ال، سواء بقى هتبعت له صورة سواء هتبعت له فيديو، بس يفضل ان انت تاخد اللينك كاملا، اللينك كاملا، يعني تفتح الصورة بعرض كامل كده على الشاشة وتاخد اللينك كامل من فوق، هيكون ده الاي دي بتاع الميديا نفسها اللي انت بتاخدها. تمام. خلونا برضو فاضل ايه تاني؟ عايز تبعت للعميل مثلا ملف، عايز تبعت للعميل ملف بعد التكست، عايز تبعت له ملف مثلا بي دي اف، ملف دوكومنت، ملف اكسل، ملف باوربوينت، ملف اي حاجه، هترفع برضو ملفك هنا، الملف بتاعك مثلا هترفعه هنا، ده ملف اكسل هترفعه هنا بالشكل ده، وهيترفع مثلا الملف وهبعته للعميل، هقول لحضرتك مثلا يا فندم هيوصلك ملف فيه كل التفاصيل، فتقدر تبعت ملف عادي. عايز تبعت ملف صوتي، بتبعت برضو، بتسجل الملف الصوتي اللي انت عايزه، او عايز تبعت مثلا تفاصيل المنتج، هتسجل ريكورد فيه صوت ولا حاجة وعايز تبعت للعميل تفاصيل المنتج. الملفات اللي بيدعمها السيرفر او اللي بيدعمها الفيسبوك هي MP3 او ويف او AMR. هترفع هنا الملف الصوتي وتحطه في الاوديو، وبرضه هتكريت عليه كويك ريبلاي تاني او تكريت السيناريو بتاعك تاني تكست او غيره. تمام. خلونا برضه نتكلم عن الفيديو. نفس القصة، هترفع الفيديو بتاعك وتكمل سيناريو الرد بتاعك. خلونا نتكلم عن الايمج، هترفع الصورة وتكريت بعدها السيناريو بتاعك. تقريبا كده احنا اتكلمنا عن كل حاجة هنا. ممكن تخفي الزراير دي، تمام، ممكن تسحبها كده معاك في اي مكان انت عايز تشتغل بيه على الشاشة. تمام. بس احنا كده اتكلمنا عن كل امكانيات البوت فلو، وهنا بتعمل ري ارينج، وهنا بتعمل سيف، وهنا بيكون اسم الصفحة اللي انت شغال عليها، وهنا بترجع باك. تمام. طبعا لو ما حفظتش اعدادات بتعمل ليف. كده تقريبا شرحنا كل حاجة خاصة الوايت ليست الدومين دي. انت اوتوماتيك لو في اي لينك بيتحط في اي بوست هو بيتضاف للوايت ليست الدومين عندك، تمام، على الصفحة، بحيث ان الفيسبوك ما يعملكش اي مشكلة. أه بس تقريبا التاج كامبين انا مش عايز اتكلم عنها ومش عايز استخدمها لسبب ان هي ممكن تعمل مشكلة. تمام. الريبورتس دي ما اتكلمناش عنها هنا، الاوتو ريبلاي ريبورت. فخلينا مثلا نشوف، انا ما عملتش اي كومنت او اي حاجة، لا ما عملتش. خلونا نتكلم عن الريبورت. هنا بيديك التقارير، يعني كام كومنت اتعلق عليه، كام رسالة اتبعتت، اتعمل لها هيدن ولا لأ، وكل حاجة، الاوتو لايك والشير
بس كده احنا تقريبا غطينا كل حاجة في جوجل بيزنس مانجر وكوميرس انتجريشن. دول لسه ان شاء الله احنا بنكريت لهم تطبيقات، وهيكون متاح انك تربط الووكوميرس او الوورد بريس سايت بتاعك مع الشات بوت، وممكن كمان تربط ملف الجوجل بيزنس بتاعك على الجوجل مابس، وتقدر برضو تتحكم فيه من هنا وترد على العملاء من هنا. فده لسه تحت التطوير. اتمنى كده نكون غطينا كل حاجة، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. وما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الفيديوهات الجديدة. على وعد ان شاء الله هعمل سلسلة فيديو كاملة عن بناء متجر الكتروني من الالف للياء، وربطه بطرق الدفع، وربطه كمان بصفحة الفيسبوك. فتابعوني، وبالتوفيق للجميع.